السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى على القناة. إذا كنتي أول مرة كتزوري القناة ديالي فما تنساوش الضغط على زر أبوني ليصلكم كل ما هو جديد. أما بالنسبة للفيديو ديال اليوم فهو غادي نشارك معكم بعض المشتريات من محلات تركية في مدينة بروكسل، وكذلك غادي نشارك معكم طريقتي في توفير كمية مهمة من الفرماج وكذلك طريقة الاحتفاظ به، فخليكم مع الفيديو. قبل شيء غادي نشارك معكم اشتريت من هذا المحل هذا كاديزي اللي كاين في سكاربيك، محل تركي. اول حاجه غادي نوريكم، شوف شويه خديت هذا الطويسيل هذا، فهادو انا جايباهم معايا من المغرب. فيهم الكبير، عندي الكبير والموين، وهذا لقيت هكا الصغيور قلت علاش لا حتى هو ما ناخذوش. مع هذا ما عرفتش الثمن لان غير هزيته ما كانش محطوط عليهم الثمن. ثاني حاجه خديت هي هذه، فهذه قلت هكا جبانيه ترانسبارونت، هكا جبانيه ترانسبارونت. قلت باش الا هكا يمكن نوريكم شي حاجه ندير شي حاجه كتبين داكشي علاش شريتها. تنفع حتى سالاديي وزوينه. الثمن ديالها نقول لكم الاثمنه. فهادي الثمن ديالها 2 يورو هادي، والتبصيل الثمن ديالو 1 يورو. فوالا الأثمنة مناسبة جدا. ثالث حاجة خديت هو هادي، شوف شناهي هاد البونبونيير زوينة عجبتني. هي ماشي ما نقولش لكم من ناحية يعني الكاليتي ديال الزاج، راه ماشي داك الزاج اللي كيبري، ولكن بالنسبه للثمن ديالها مزيان. هذه كدير 5 اورو. هانتوما كتجيب هاد الديكور هذا، ندير لكم كتجي هكا زوينين، كدريسي بهم لاطا، ديري فيهم كوكيز. وهذا خديت واحد باغور ديالي هكا اللي كيجي في لاكويت، كيجي على هانتوما، فهو كيجي فيه جوج، كيجي فيه اللي كيكون تحت هكا سامبل، وكاين هاد اللوينات عجبوني، هاد الوريدات هكا وهاد الالوان زويونين. فهذا البنات ب 17 اورو. فوالا زويون. التوب ديالو صراحه ما حليتوش، ما قصتوش كاع التوب. صافا رطيطف ماشي دوك التوب الواقف. ما عجبني انا اكثر شيء هكا هاد اللوينات هادو كيجيو زويونين. واخر حاجه خديت باقي، فخديت هاد الطابي هذا، بلاتي نوري لكم مزيان. فوالا خديت هاد الطابي نتوما كما كتشوفوا. فانا بغيتو للصالون وبغيتو يكون سامبل وما بغيتش يكون فيه الشعر بزاف، لان كانوا عندي هذوك اللي فيهم الشعر بزاف وكيعذبوني، كطيح لك فيهم شي حاجه ما كت ديفيسيل باش تطلعها. وبغيتو صغيور، فهذا على حسب العبار 170 على 130، يعني غادي يجيني فريمون غير وسط من الكنابي ملي نفرشو نوريه لكم. فوالا اخر حاجه شريت هو هاد الطابي هذا. هو نورمالمون الحمام، ولكن انا قلت علاش ما نديروش في هكا في الطرف ديال الناموسيه بيت النعاس.
هكا في هاد اللوينات هادو كيتماشاو. انا اغلبيه عندي هاد الغوز وهاد اللوينات. نسيت البنات ما قلت لكمش الثمن ديال الزربيه، فهو كان 15 اورو، فريمون ثمن مناسب. قلت لكم البارير ديال الفراش ب 17، يعني اثمنه مناسبه. وهذا كيدير 7.50 اورو. فوالا هادو كانوا مشتريات من محل كاديزي. من محل اخر صراحه ما عرفت شو سميتو، مي راه في نفس الشارع، يعني كتفوت غير غو دو برابون. واحد توا محل تركي عنده داكشي كيهبل كيهبل كيهبل. ما كرهت نهز المغازه كلها تالمو. انا ملي كنشوف شي حاجه كتعجبني كندوخ كنصدق ما واخده والو. ما عرفتش نتوما كتوقع لكم ولا لا، ما فريمون ملي كنشوف شي حاجه هكا كثيره وداكشي بزاف كندوخ، ما كنبقاش عارفه نهز هادي ولا نهز هادي، كنصدق هاربه ومخليه كلشي. فهادو شوفوا البنيتات شحال، شوفوا البنيتات شوفوا البنات شحال زوينين وكانوا عاجبيني صراحه. مش شحال هادي ما عرفتش كتعمر من هنا زوينه، كديكوري بها هكا بيت النعاس، ديكوري بها الكنابي. فريمون لوينات فاتحين فيها جميع الالوان. هذه لقيت فيها جميع الالوان. الثمن ديالها 3.50 فريمون زوينين بزاف. المهم دائما في المعاناه خديت هاد الكيسان هادو الكابوتشينو. فانا عندي وحدي تواخدهم من اكسيون مقصارين، يعني تقريبا حد هنا. هادو طوالين. هما صراحه كنت كنقلب على وحدين اخرين وقلت ما غاديش نلقاهم، وصدقت هزيت هادو قلت ما غنلقاش هادوك ومني لقيت الاخرين خليت هادو تا هما. المهم ما مسامحاش. هادو جوج ب 3.90 زوينين تا هما كيجيو الكابوتشينو. انا من النوع اللي كنبغي نبدل في الماء عندي، ما كنبغيش نشرب نفس الشيء. وهادو هما اللي كنت كنقلب عليهم زوينين بزاف. خديت فيها كل باكي فيها جوج، خديت جوج باكيات نحلهم لكم تشوفوهم كي كيجيو. فريمون زوينين. الكف كيجيو صراحه في المنظر رائعين. صافي هادو تا هما ب 3.95 الجوج، باكي فيه جوج. انا خديت هكا 4 في التوتال. شوفوا البنات واش يبان لكم مزيان صافي هادو كانوا هما المشتريات ديال هاد النهار من بروكسل. نتمنى انهم يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم. وهنايا كما ذكرت لكم كنت مشيت اخر مره مدينه ماستريكت الهولنديه، وكيف ما هو شائع في هولندا فهم راه عندهم الفرماج كيكون طري رخيص. لا صراحه ماشي زعما شي رخص. فهاد الكره ديال الفرماج كناخذها بتقريبا 8 اورو، كنظن فيها نص كيلو. هذا فرماج البارميزون كذلك. هادو كان نبشرهم كيخرجوا ليا كميه مهمه من الفرماج المبشور اللي كنستعملوه بزاف في لي غراتان، في لي بات، في بزاف ديال الاستعمالات. وغادي تشوفوا معايا شحال الكميه اللي غادي يخرج ليا هاد الكره ديال الفرماج. وكذلك هذاك المورسو كنظن المورسو دو بارميزون فيه شي 250 غرام، يعني ربعه ديال الفرماج. من بعد ما قطعت الفرماج ديالي هكا قطع وحضرت لا ماشين اللي غادي نصاوب بها. فهذه هي عندي هكا لا ماشين كتجي في هذا الشكل هذه، فيها لاكسيسوار ديال باش تغابي الفرماج. كتعاون لما عندكمش راه ممكن انكم تحكوه غير هكاك في الحكاكه رقيقه.
ها هي الكميه اللي عطاتني ديال الفرماج بالحكوك. هانتوما ما شاء الله راه عامر تقريبا حتى هنا. هادي راه غير صغيره كما شفتوا معايا، كتعطيني كميه مهمه من الفرماج. غندير نفس الطريقه غادي نديرها لهاد البارميزون. ممكن انكم تستعملوا اي فرماج عندكم. فريمون هاد الطريقه هذه كتنفع بزاف. هذا البارميزون صراحه ما عقلتش على الثمن بالضبط، ولكن شي 3 يورو وشي حاجه بحال هكا، يفوتش 3 يورو. فهو تا هو غادي نقطعو بهاد الطريقه هذه باش كنقطعو غير باش يسهل عليا عمليه ديال هذا. كنحيد له هاد الفوقاني، هاد الجلده هذه كنحيدها هكا اللي كيكون فيها، وعن غادي نغابيه حتى هو ونتلاقاو من بعد باش نوريكم الطريقه ديال الاحتفاظ. ديال الفرماج فكما كتعرفوا عطاتني هكا كميه كبيره منها. وشوفوا حتى هذيك يعني الا مشيتو تشريو البارميزون في المحلات كيتباع جو بونس ديك الخنيجه صغيره كتكون ب 2 يورو، الوغ كي انا شوف شحال عندي دابا حنايا ب 3 يورو. فعلا صافو لا بين. فبالنسبه لطريقه الاحتفاظ انا ما كنديرهم غير هكا بهاد لي بلاستيك، هكا هاد لي بلاستيك هادو كندير على حساب كنقسمهم على جوج، مثلا البارميزون هذا كندير جوج في جوج. هاد الطريقه غادي تشوفوها معايا. بالنسبه للبارميزون انا كما ذكرت لكم راني كنديرو في لي بات، في الكغاتان. صافي كيبقى ليا غير جوج الموتزاريلا اللي كنشري صراحه من هكا المحلات، لان ملي كتمشي تشري الفرماج في هولندا فكتلقى كميات اشكال وانواع. وبما انني انا ما عنديش بزاف صراحه مع الفرماج، يعني ما ناكلوش هكاك بوحدو، فقط اذا كانت شي حاجه اللي كتطيب ولا هذا كنستعمل هاد البارميزون و ليمونطال لي دام وليمونطال حتى هو كنشريه جاهز. بحق هاد المره هادي ان شاء الله ملي نمشي لهولندا غادي نحاول نشوف واش حتى الموتزاريلا ممكن انا نشريها
والايمونتال. فانا احتاجيت فقط هكا. وراه البنات راه ملي كيكون في الفريغو راه انا دائما كنحتفظ بالفرماج في الفريغو، يعني في المجمد. راه ما تخافوش منه يلصق ولا، فقط ملي كتبغيو تستعملوه كناخذ الكميه، يعني محتاج نحاول نخرج منه الهواء صافي. هنا كيكون عندي ليمونتال، هادو راه شكاير كبار والبارميزون. بالنسبه للعجانات راه كنظن انهم بزاف اللي عندهم هاد الخاصيه ديال لي زاكسيسوار، فهادي كيتباع معاها هاد الاكسسوار، ولكن راه كيكونوا بزاف، ممكن انكم تزيدوهم تشريو ليهم لي زاكسيسوار. وبهذا كيكون فيديو ديال اليوم راه سهله، نتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم، والى فيديو قادم بحول الله. سلامه.